على المواتير يا بنتي انا والله ولا حمل بهدله ولا شيء. فايف كابو رولينج. في عندك حسبي الله ونعم الوكيل. حسبي الله ونعم الوكيل. جيب الواد في عندك شو اسمه كاش؟ كاش في كاش؟ في كاش بس بيختلف. ما في مو عليه. طفي مو عليه. إن شاء الله يلا مع السلامة. غريب اليوم حكي عن خلينا ساكتين. ليش حكي عن تسلم. 5 4 جاي من السقف صار على الغرفة نفس السجن. شو المشكلة؟ المشكلة أصلا الحاجة هذا من البداية. لا ما فيها مشكلة. ممكن أعرف إيش اللي قاعد يدور بينك وبين بنت أخوك؟ حبيبي روح يا ايش تعتقدي يعني بدي يكون؟ في كرسي جنبه. لا هو يعني اذا هون احسن لازم قبل حطت له اياه او اذا الخدام عرفت كيف؟ ايامها هي يعني هون بس بنحطها ورا هون هي المرايه يصير ينور على التصوير. ناخذ هلا خذ التكوين عامة شوي. وكل زين خلينا ناخذها على الأرض. يلا بين ما بس يقول الكاميرا غيرت يعني هاي حكيتها صارت عندي. ما عندي مشكله لازم تحفظ بالضبط شو بدها تحكي عشان نعرف كيف نقطع. يلا يعني ما اوكي نفس اللي صار يلا ممتاز كان. يلا اذا جاهزين شباب عشان نصور. نحن جاهزين. يعطيك العافيه بالدار. بعد كشف فوقانيه كشف فوقانيه نازله. ايوه بس هتاخذ اللفه والقطعه. بدها تحكي جملتها وكت. نعم كان من البدايه راح ناخذ. يلا شاطر. أنا ماني راجعة انتقم ولا راجعة بنية سيئة. أنت عمي ولي أمري وربيتني. الجعوره وحاجتها الامومه رغم العيب منها. 5 4 3 اكشن. أنا مقدرة موقفك يا عمي وعارفة شخصيتك قدام فريال وحبك ليها وحاجتها للأمومة رغم إنه العيب منها. لا عمي حبك لي. بعد هيك هاني بعد له يا زلمه احسن ما يحكي فيك. 85 كتبت. يعني على التخت ثلاثه؟ لا جالس هو جالس هنيك. شباب جلسوا اثنين على التخت بس بدي اشوف كادر هنيك مشان اضوي عليه. موسى اقعد على التخت انا كريزان عدلوا على التخت عليه.
هاي؟ هات ليش اشتغل 3 هيك؟ هذا الكابل؟ شو هاتوا له هنا شوي. رجع الطاولة. ايه صور الأربعة ولا اثنين بس؟ ها؟ لا 5000 كذا 5000 لا مش هيك لا ما لما غيرها 5 5 4 3 اكشن. وإيش هي يا بنتي؟ هذا قرارك واختيارك. وأولادي أولادي أهم من حياتي. يلا هذا قرارك واختيارك وحياتك وعيالك. امشي بالاستاذ شو بده؟ مو بعيد هذا. كمان شوي بس شكرا. الأدوية مثل ما هي بس هذا استاذ بالاخير ان تخرج. اخرج. يلا يلا نصور. حياة الله التصوير بحياة عيني اخس عليكي. هو يكون ضيقنا صار 2 بالشط. شوف قد اكيد بس هذه اخرة التربية اللي ربيناكي هي. تشتكي عمك تشترط في المحاكم. مو بس لازم عمي. هي تدخل اكثر. انت وعمي يا مرت عمي. العتبة هذيك. وين ايش دخلني؟ ايوه من هون. لا لفوا شوي من هون. وأمارية إيش بيتك إن شاء الله؟ أمانة العقود والأوراق اللي تثبت كذا. قول لها يا كابتن. مش بس صريح انه انت بتبكي هذه كذابه. اطلع برا بيتي، اطلع برا بيتي يعني بعصبيه مفقوده لانه انت عارف انه غلطان من فين طلع. قالت لك كذا هلا الجمله اللي بتحكيها مع جوزك لما تلفي هي ميديا هون صار سمي هاي كمان. عند أي جملة اللي بتحكيها مع بيتي. كابل اللي هي مثلا لا اخرجي من بيتي. عوض فيهم. لا 5 5 4 3 اكشن. يا بنتي انتوا مجانين؟ انا ايش الهبكه هذه؟ اثبتي يدك الاستاذ. رجعي خطوه. اعطوني الاعدادات شباب. رجعي خطوتين. ستوب كاميرا. راحت الجميله. غير الرفي وشغل. واحد 5 4 3 ارفع صوتك 3 اكشن. وعلى ايش الهبكه هذه؟ اجين زهير يا بنت خليك تحط هيك هيك عندك ايش هذا 5 اجين على السريع 5 4 رجع 4 بتكون عندك اساسا 3 اكشن. يا بنت انتوا مجانين؟ على ايش الهبكه هذه؟ طلعت لا خلينا هي الكبره الصغيره يخرج من المكان وتبقى جالس. هذا وين كان؟ وين موقعه؟ وين موقعه؟ قلت انه شفناه بالمجلس الجدول. صار تحكي معه. هذا تنتهي المشكلة. شو المشكلة؟ المشكلة أصلا في الحلقة هذه من البداية. لا ما فيها مشكلة.
كانت راحت والله انا ما انتبهت لانه حاط قطعه مش شايف نعيدها 5 3 والله لسه صوتي يا استاذ صور صيبة ايدك ليش تضل هيك؟ لفي بالعكس لو ما تعطيه الكاميرا هي فتحة ما شغالة فتحة ليش متركبة كده؟ لا متركه ولا شيء لا متركه ولا شيء. مقطوعه هاي يا شباب هيها مكركبة او هيها لا ولا مكركبه ولا شيء. طيب وش بيقلاف البنت كده في عبايتك كأنها سندويش؟ البنت بردانه تعبانه باخذها طبيب. هلا هو راجع عند الطبيب. انت فين؟ ايش هذا ويسكي؟ هذا ويسكي انا وهذا ويسكيك انت. وفي شيف بسم الله بروفا يا شباب نهدى يا استاذ شباب يا شباب ايوه عايزه افحص. ابو زين ابو زين الباب هو انا خليه مفتوح فينا نسال شو طيب اسالوا يا رب البنت تعالي. اسالوا ابو محمد بدك الباب هذا مطير في مرتبة وين الجهاز يا شباب؟ معنا لا تتعطع. يلا شباب نعم عفوا يلا يا شباب بعت لك حمى بسيف. مش بسيف شو اسمه؟ رسلان انا اسفه. انا اسفه الله الليله بنجيب العيد بنجيب ليش كمل تكون ايه؟ مخبيها ركنها جايبين العيد اليوم. طب ليش؟ ماني مطمن لوضع تعطي لك بس خلي مخي نزل يلا يا الله انزل بركة ثانية لحظة انت تدقع ولا انت تدقع بيجيك هذا تابع على انا بري مني ثانية صلي على النبي يا فاعل عندك سماعة عاملة قصة اخلاقه بسماعة انا بتتجوز وحدة ابعد بعدك الشباب من هناك شيلك الشباب اللي من هنا برا انا حديد محمود يقول لك شوف جيب لي علاقة جيب لي علاقة فاضيين ليش؟ جيب لي واحد لسه علي بيركب بضاعة يا استاذ علي بيركب بضاعة يا استاذ جيب لي واحد الصقري بعد الكلام ده ما حدش يمسك حاجة شوف شوف حالك طبعا وسع يا موسى بس يعني لا تنسى موسى يا موسى وسع الطريق يا موسى كاميرا انت اللي جيت فيه انا ما جيت فيه. بس زهير ابو زين زهير شوف الريموت وين؟ مع نايف انتوا هيك غاويين نهاري ولا ليلي؟ ليلي طب اعطيني احمر
ايه بس الاخضر ريموت بدنا نحطه. جيبوا الريموت يا نايف نايف. اكشن. يوه يا مذنب اقول لك اطلع من دماغي، ترى باين نفستك. طب انا من حقي اعرف انت معايا ولا ضدي؟ انا لا معاك ولا ضدك، دي حياتك وانت حر فيها. ايش فيك انت علي؟ من يوم رجعت من عند طريقتي وانت ما انت طايقه لي كلمه. انا بمشي احسن. انا شكلي بكلم امي عشان اتكلم معاها وتقنعها. كمان مرة. يا مذنب اقول لك اطلع من دماغي، ترى باين نفستك. طيب انا من حقي اعرف انت معايا ولا ضدي؟ انا لا معاك ولا ضدك، حياتك وانت حر فيها. ايش بك علي؟ من يوم رجعت من عند طريقتي وانت ما انت طايقه لي كلمه. انا بكون احسن. ما لي الا امي. عمرو اعطيني طبعا اليوم نعمل له درس. تروح العدسة وهذا بنزلها هيك. شفت على الحركة خطيرة وقوية. اي والله. نايف شفت ايده. هذا حينزل. شو اطول طيب جيب لي نفس هذا بسرعه. طيب شنو هذا؟ قربش من غير ما اطير. بس ديري بالك يا مساء. طلعوا على التلفزيون، يعني حطلع على التلفزيون. يلا يا شباب. خدمات انتاج. فنجان قهوة على حسابكم المطبخ. اوعي امهلك. خلاص. كسر هذا الكسر غير الشاي الصلاة الدراع الشاي هذا عن جيد السنة ولا انت جيب الفيديو جيب واحد فيديو هذا اكشن. يو في حكاوي للصبح، لما اشوفك اقول لك. طيب اوكي، عشان انا كمان عندي مشاوير مع زوجي. خلاص لما تنتهي جاوبني. خلاص اوكي، يلا مع السلامة. لكن عندي مخاوف في بالك بدك تعطيني اياها صح. طيب هلا تفضل ارجع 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 ارجع. عكسي ولا الحاكي.
تفضل. ارجع ايوه من هون. بسم الله. 5 بسرعة 4 ولكن خلاص لما تنتهي منها جولي انا بدي لها صار مع السلامه. سكرت التليفون وحسني الرياكشن وامشي بهدوء والباقي بهدوء. 5 3 خلاص لما تنتهي جولي. خلاص اوكي مع السلامة. اوكي شباب؟ يا 5 4 3 اكشن. كسار الله ايه ده؟ أصدقائي سنجمع أنا وكسار المواد من مرقى النفايات ونحاول إصلاحها. ايه ده؟ انت فاكره نفسك فين؟ في بيت اهلك؟ ما تقومي تنخمدي ولا تنامي نامت عليك حيطه. نامت اكشن. هذه جيدة. الله ايه ده؟ انت فين فاكره نفسك؟ قاعده في بيت اهلك؟ ما تقومي تنخمدي تنامي نامت عليك حيطه يا شيخ. اوكي نو بروبلم. انت في خسارة، انا في تأمين. ادخلك هون كادر وانت وقف.